السلام عليكم. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا une autre méthode pour le suivi de stock واللي هي قريبة بزاف من لا méthode 20-80. دونك تقريبا une autre variante من هاد لا méthode هادي واللي هي لا méthode ABC. دونك غادي نرجعوا نفس المثال اللي خدمنا عليه في الفيديو السابق اللي متعلق بلا ميثود 20-80. هاد المرة غادي نحاولو من خلال هاد ليكزامبل هذا. بيان سور اللي ما شافش هاد ليكزامبل ديال لا ميثود 20-80 يرجع لا فيديو، دونك حيت ما غاديش نعاودو الخطوات من جديد. دونك الفرق اللي كاين ما بين هاد لا ميثود 20-80 و لا ميثود ا بي سي هو ان لا ميثود ا بي سي il distingue à peu près trois catégories de produits: la catégorie A, la catégorie B et la catégorie C. D'accord. دونك من بعد ما نديرو الطابلو ديالنا غادي يعطينا المعطيات بحال هاد الشكل هذا. دونك هنا نقدرو نديستانغيو مثلا دونك بالنسبة لا كاتيجوري A. دونك هنايا الا جينا لا فالور دو ستوك كيمولي نلقاو ابوبخي واحد 60%، دونك بليز اكزاكتومون 61. دونك نقدرو هاد دونك هنايا تقريبا 10% دي ريفيرونس représente 60% de la valeur du stock. يعني هنا غنوضعو التقابل هذا باردون. دونك غتكون عندنا 10% de référence يعني représente 60% de la valeur de stock. دونك تقريبا هذه سي لا كاتيجوري، هذه سي لا كاتيجوري A. دونك سي لا كاتيجوري A. دونك دوزيام كاتيجوري، دونك هنايا الا جينا كنتفحصو هنا غادي نقدرو مثلا هنا في 90% ولا 91%. دونك دو لا فالور دو ستوك كتقابلها نورمالمون ماشي 40%، لأن هنا 40% كيميولي. هنا سي غادي نقصوها ديجا من 10%، نقصو منها 10% اللي ديجا عندنا. دونك غادي تكون عندنا تقريبا ابوبخي واحد 30%، باردون 30% des références ou des articles représentent à peu près donc la même chose. تقريبا 30%. 30 non, pardon. دونك تقريبا غادي نديرو لا ديفيرونس، إلا درنا لا ديفيرونس ما بين 90 مع 91 61 تقريبا 30% effectivement. دونك هنا عندنا 30% des références représentent à peu près donc 30% de la valeur. دونك هادي نقدرو يعني نعتبروها لا دوزيام كاتيجوري اللي هي لا كاتيجوري B. Et finalement, la dernière catégorie qui représente à peu près 60%, il nous reste 60%. Donc 60%. Donc il est جينا نشوفو هاد 60%. Donc فيهم هاد les articles هادو كاملين من A9. donc من A9 حتى ل A20. donc من A9 حتى ل A20. donc à peu près درنا la différence, donc c'est 60%. هاد 60% يلاه il représente à peu près 10%. ولا ما كاملاش، لأن درنا 100% moins 91%، donc غادي تعطينا à peu près 10%. فوالا. دونك هادي نقدرو نعتبروها لا كاتيجوري سي. و بيان سور لوردر اللي خص دار فيه لو سويفي ولا لامبورطونس ديال لو سويفي دو ستوك كتمشي من الأ لبي ل سي. بيان سور لا كاتيجوري A إلا بغينا نحدوها يعني بدقة أكثر نقدرو نعتبروها هاد لا كاتيجوري هادي اللي فيها دوز ارتيكل A1 A2. لا دوزيام كاتيجوري فيها A3 تقريبا حتى ل A8. دونك غنديروها بإون أوتر كولور مثلا هادي. دونك هادي ريبريزونت لا كاتيجوري B. Et la catégorie C, donc c'est les articles restants من A9 حتى ل A20. دونك نقدرو نديروهم بلون آخر. فوالا. دونك هنايا بيان سور أكيد لا كاتيجوري A دونك هي اللي représentée par la couleur
jaune. و la catégorie B donc لون أزرق. و la catégorie C باللون تقريبا بني على ما أعتقد أو فوالا. دونك هادو هما لي كاتيجوري اللي عندنا. دونك نتوقفو هنايا إلى فيديو لاحق إن شاء الله.